سنة كاملة تكون في حفظ الله وحرزه إذا صليت ركعتين. شو وقت؟ في اليوم الأول من شهر رمضان. وهذا العمل إخواني مرة بالسنة فلا يفوتكم، والخسران اللي تفوته هاي الركعتين. هاي الركعتين في النهار، يعني اليوم الأول من شهر رمضان، ووقتها من أول النهار إلى المغرب. بإمكانك تصلي هاي الركعتين. الركعتين النية أصلي صلاة ركعتين قربة إلى الله تعالى. تقرأ في الركعة الأولى فاتحة الكتاب وبعدها سورة الفتح، وإذا ما حافظ سورة الفتح شيل الموبايل وتقراها. وفي الركعة الثانية سورة الحمد أيضا، وأي سورة أنت حافظها، وحتى تقدرون تصلونها من جلوس. راح تكون في حفظ الله إلى قابل السنة، والله سبحانه وتعالى راح يدفع عنك السوء. إذا صليتم هذه الصلاة لا تنسوني ووالدي من خالص دعائكم. وإذا وصل لك هذا المقطع شاركه مع الأحبة والأصدقاء، فإن خير الناس من نفع الناس.